هل مفكر تعمل عملية لخشمك؟ الصراحة كثير بفكر في الموضوع، دائما بطلع حالي بالمراية بشوف خشمي يا اخي انه خشمي كثير صغير، لازم اكبره، بحس لازم هيك اعرضه من هون، طلعه كيف هيك هيك اخليه لهون.